بغيتكم ديروا معايا واحد التمرين كاملين. اليوم غادي نديروا واحد اللعبه وبغيتكم تشاركوا فيها. بغيتكم تشوفوا الطبله ديالكم ديال الفطور شنو فيها، كاع داكشي اللي فيها بغيتكم تشوفوه وشوفوا لي شحال النسبه ديال الحوايج اللي لا باز ديالهم والاساس ديالهم بالقمح واللي ما فيهمش القمح. غتلقاو واحد الفرق شاسع. لا باز ديال الماكله وديال التغذيه المغربيه هي الخبز. ما يمكنش العالم يعيش بلا قمح. كنشوفوا بزاف ديال الدول اليوم تقووا بالتكنولوجيا، كاين اللي تقووا بالاقتصاد، كاين اللي تقووا بالسياسه، كاين اللي تقووا بالعسكر. واش ممكن اليوم في 2022 تقوى بالفلاحه؟ واش اليوم في 2022 مازال كيتعتبر الزراعه وزراعه القمح سلاح جيوسياسي مهم؟ واش الذهب الابيض مازال مهم في الحرب ديال اليوم؟ واش الدول العربيه والدول ديال الشرق الاوسط وحنا الدول ديال شمال افريقيا اكثر دول مهدده الا كانت غتكون ازمه غذائيه عالميه؟ انا كنقول وعلاه القمح الاخوان مهم لجميع دول العالم، اوروبيه افريقيه اسيويه، وما يمكنش نعيشوا بلا به، وكيتعتبر من الاساسيات الضروريه لتنميه مجتمع. كيف ما قلت لكم شوفوا دابا غير الطبالي المغربيه في رمضان وشوفوا شنو كناكلوا وشوفوا نسبه القمح اللي كاينه في دوك الطبالي، ومن ديما كيتعتبر سلاح قوي من اليونانيين في العصور القديمه الاخوان الى يومنا هذا، مرورا على النازيين وكل شيء كان كيعتبر بان القمح سلاح جيوسياسي. لو بلان مارشال اللي داز في 1945 فاش امريكا عاونت الاوروبيين وعتقاتهم من الجوع الى يومنا هذا باقي القمح والزراعه كتعتبر مهمه بزاف. دابا كاين عدم مساواه في زراعه القمح في العالم، داكشي علاش كتلقى بزاف ديال الدول العالميه الامن الغذائي ديالو بين يدين بعض الدول اللي كتزرع القمح. دابا وجدوا معايا وديناتكم مزيانه الاخوان ودماغكم مزيان، غنعطيكم واحد الرقم مرعب. 85% ديال القمح العالمي، 85% ديال القمح العالمي كيتنتج من عند 10 ديال القوات عالميه. تخيلوا معايا 10 ديال القوات عالميه كتنتج 85% ديال القمح العالمي. راه الحماق. امريكان، روسيا، الصين والاتحاد الاوروبي هما اكبر منتجي القمح في العالم، وهاد الدول كاملين جاو في الشمال، والدول اللي كيستهلكوه جاو في الجنوب. هذا هو الفرق بين السود والنور الاخوه. اللي في الجنوب الامن الغذائي ديالو بين يدين اللي في الشمال، واللي في الجنوب بزاف واللي في الشمال بهم 10. اليونانيين في العصور القديمه الاخوان كانوا كيقلبوا على القمح، كانوا وصلوا ل 250 الف نسمه وما لقاوش باش يوكلوهم. هي فاش مشاو لسوريا، هي فاش مشاو لسيسيليا، هي اللي فاش مشاو لمصر ورجعوهم خزائن ديال اليونان، تما قدروا يتقواو ويوليو قوه عالميه. خصك توكل الشعب باش يخرج يتحارب ويخرج يبتكر ويخرج يصنع. مثال قريب الاخوان، 1941 هتلر دار عمليه باربوسا، هي فاش هجم على الاتحاد السوفيتي. علاش دار هاد الهيلاله كامله؟ باش ياخذ لهم المزارع ديال اوكرانيا اللي كانت ديك الساعه تابعه للاتحاد السوفيتي ويوكل بها العسكر ديالو ويولي قوه عالميه. كانوا كيتضاربوا على الموارد الطبيعيه واللي اهمها هو الذهب الابيض هو القمح. امريكان في 1945 ولاو قوه عالميه مورا الحرب العالميه الثانيه، ولاو قوه زراعيه، وداك الفائض ديالهم ديال القمح كانوا كيصدروه لدول اخرين وكانوا كيستعملوه كسلاح. علاش كانوا كيستعملوه كسلاح؟ حيت كانت امريكان وكان الاتحاد السوفيتي، وهاد جوج دول العظمى كانوا كيجروا الدول يتبعوهم. امريكان من الطرق باش جرات الدول تبعها بمساعدات غذائيه، بداو كيعاونوا دوك الدول اللي ما بقاوش قادين يوكلوا الشعوب ديالهم، كيعطيوهم القمح وكيعطيوهم مساعدات غذائيه وكيتبعوا امريكان وكيوليو راسماليين. ودابا حاليا هادشي تقدر ديرو روسيا. اعلنت روسيا أنها قد تقصر بيع المنتجات الزراعية على الدول التي تصفها بالصديقة فقط. خنقات العالم، زيرات العالم ولات كتقول لهم القمح ديالي غادي نبيعو لكم بالروبل. الاخوان هادشي يلاه خرج اليوم، يلاه قالها اليوم ديميتري ميدفيديف، قال لهم القمح غادي نبيعو بالروبل. المنتجات الزراعية والغذائية للدول الصديقة بالعملة الروسية الروبل وبعملاتهم الوطنية بنسب متفق عليها. يقدر يجوع بنادم وديك الساعه يبدا يقول لهم اللي بغى يكون مع روسيا غادي نعطيه. هضرنا على الاتحاد الاوروبي، هضرنا على الامريكان، ولكن اليوم فاتهم واحد الدولة في زراعة القمح اللي هي روسيا. قل من 20 عام ولات روسيا أكبر مصدر ديال القمح عالميا، حيت بوتين فهم بأن هذا راه سلاح جيوسياسي. الكروش ديال عباد الله بين يديك. 2016 فاش عاون بشار الأسد في سوريا ما عاونوش غير عسكريا الإخوان، عاونوا بالقمح. طائرة مساعدات روسية محملة ب38 طنا من المواد الغذائية وصلت إلى دمشق لمساعدة السوريين المتضررين جراء الأزمة المتواصلة منذ 18 شهرا. وكانوا هذوك اللي تابعين لبشار الأسد كياكلوا اللي ضدهم قتلوهم بالجوع. الشرق الأوسط وإفريقيا الشمالية اللي حنا هما أكبر مستهلك ومستورد ديال القمح في العالم. 30 مليون طن
30 مليون طن الاخوان، 30 مليون طن في العام. المغرب، الجزائر، مصر كيتعتبروا اكثر دول في شمال افريقيا اللي كيعتمدوا على القمح باش يغذيو الشعوب ديالهم. المغرب 4.3 مليون طن في العام، الجزائر 7.4 مليون طن في العام، مصر 12.7 مليون طن في العام. وهذا الشيء اللي كيخلينا حنا كدول في ريسك وفي خطر كبير. في الشرق الاوسط وفي شمال افريقيا الماء قليل الاخوان، والاراضي الزراعيه قلال، داكشي علاش كيستوردوا بزاف. والمشكل الكبير اللي كنعيشوا حنا في شمال افريقيا هو النمو الديموغرافي. دزنا الاخوان من 139 مليون في 1961 ل 500 مليون في 2021. وهاد الناس اللي كيتزادوا بزاف الاخوان بهاد الوتيره خصهم ما ياكلوا. الاستهلاك ديالنا في القمح تضرب في 6 الاخوان من الستينات لليوم. دونك في هاد الدول كاملين القمح والذهب الابيض كيتعتبر اهم عنصر للسلم والسلام الاجتماعي، باش ما تكونش الروينه، باش الشعب يكون ساكت، باش كلشي يكون ترونكيل. خصو يكون عنده القمح ويكون شبعان في كرش. في الربيع العربي ديال 2011 الاخوان شنو كان طرا؟ 2010 كانوا الاثمنه ديال القمح طلعوا للسقف، داز من 139 اورو الطن في 2009 تقريبا 300 اورو، 280 اورو في 2010. من 2009 ل 2010. وفي 2011 خرج بنادم كيغوت وكانوا كيقولوا من الاسباب الرئيسيه هو غلاء الاسعار وغلاء القمح، وخرجوا راكم عارفين شنو طرا في الربيع العربي. ودابا في 2022 نفس المنطقه الاخوان اللي ناض فيها الصداع كتستورد غالبيه القمح ديالها منين؟ من روسيا. حاليا دابا عند الجاره ديالنا الجزائر نايضه الكيره بين فرنسا وبين روسيا على المارشي الجزائري ديال القمح. الجزائر كانت استوردات في 2019 5.6 مليون طن من عند فرنسا. شحال تقولوا نقص داكشي في 2020؟ تقريبا 60% الاخوان باش نقص. استوردوا عندهم في 2020 مليون فاصلة 85 طن من 5 المليون. علاش؟ حيت القمح الروسي رخص وكاليتي حسن. وحتى الصين الاخوان فهمات هذه القضيه، باش تولي قوه عظمى خاصها تضمن الامن والامان الغذائي الشعب ديالها. الا ما عندهاش واخا تبقى تصنع حتى للصباح، الا كانت كتجيب من بلاصه اخرى راه هي في خطر. وحاليا الصين ولات هي اكبر منتج، ماشي مصدر هي روسي، اكبر منتج القمح عالميا هي الصين، 130 مليون طن في العام. وهذا الشيء كامل ومازال ما كافيهاش، مازال كتستورد من عند كندا، كتاخذ من عند روسيا، كتاخذ من عند الاتحاد الاوروبي. بغات يلا توصل غير التعادل، ديك لوطو سوفيزونس ما تبقى تجيب من عند حتى شي واحد. انت عرفات بان هذا سلاح مهم اليوم. دونك روسيا شاده بين يديها واحد السلاح فتاك اللي يقدر يخرج عباد الله للشارع ويغوتوا ويجيهم بالجوع ويبداو يغوتوا لبوتين العار عطينا ما ناكلوا. اش كيبان لكم الاخوان فهادشي؟ القمح راه ولا سلاح جيوسياسي في 2022 ودابا نايض عليه الكير. وهذا القرار اللي خرجوا به الرؤساء ديالي تخلصوا به بالروبل، الله يحضر السلامه وصافي. نتكلم على الدقيق ديال القمح اللين اللي كنسميوه حنا لا فارين دولوكس، يعني الدقيق ديال الفورس كنسميوه، كنقولوا له الفورس. كيعتمد عليه مول السفنج، كيعتمد عليه مول المخبزه، كيعتمد عليه. هذا الاسعار اليوم ديال القمح اللين اللي كتجي منه هذه الماده هذه لو 30 لو 28 راه تقريبا واصل لواحد 400 درهم. حنا متفقين في اتفاق المعروف ما بين الحكومه وارباب المطاحين وارباب المخازن باش انه يوصل غير بواحد 270 درهم. هذا الفارق تتحمله الدوله، تتحمله الحكومه. قبل هذاك القمح ما يدخل التراب الوطني نؤدي ذلك الفرق من الميزانيه اللي ما عمره ما كان موضوع، ما عمره ما كان لا في المقاصه ولا كان في قانون الماليه. غيتقال منين كيجي هذه الفلوس وراه خصكم ديروا قانون ماليه تعديلي؟ ما غنديروش قانون ماليه تعديلي. عندنا الهوامش باش نقدروا نواكبوا هذه الماده ديال القمح لانها مهمه ولانه المغاربه يستهلكونها، والمغاربه ما غاديش يتفهموا انه توقع فيها زيادات. نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو، نتمنى تكونوا استفدتوا. كنخليكم على بال الاخوان بشنو واقع في العالم باش نبقاو ديما عارفين شنو طاري ونوجدوا راسنا للمستقبل باذن الله، ونتمنوا المستقبل يكون حسن من الماضي.